أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. بمناسبة الفالنتاين رح نعمل فريزيه مع كريم دبلومات. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير. للجينواز بدنا 6 بيض، 188 جرام سكر، 188 جرام طحين، ملعقة صغيرة فانيل. منحط البيض، رشة ملح، فانيل، السكر، منخفقن حوالي ل 8 دقايق او حتى يفتح لونن ويتضاعف حجمن مثل ما مبين بالفيديو. البيض لازم يكونوا كبار وبحرارة الغرفة. هلأ الخليط صار جاهز معنا. مننخل الطحين، مننزل الطحين على دفعات ومنخلطه شوي شوي من تحت لفوق لحتى ينخلط الطحين مع باقي المكونات. هيدي الكمية من الكيك تنفع لقالب مقاس ما بين 24 ل 26 سم. وهيك الخليط صار جاهز معنا بقالب 26 سم مدهون بالزبدة ومرشوش بطحين. منزيد الخليط، منحطه بفرن محميينه قبل على درجة حرارة 180 لمدة 30 دقيقة، وممكن تفرق من فرن للتاني شوي بالناقص او شوي بالزايد. وهيك الجينواز صار جاهزة معنا. نتركها على جنب لتبرد. لكريم الدبلومات بدنا 375 ملي حليب، 15 جرام طحين، 15 جرام نشا، 93 جرام سكر، 3 صفار بيض، ملعقة صغيرة فانيل، 113 جرام سكر، 3 اوراق جيلاتين، 450 ملي كريمة خفق. ننقع الجيلاتين بالمي بطنجرة وعلى نار متوسطة. بزيد الحليب، الفانيل، نص كمية السكر، بحركن كتير منيح وبخليهن ليسخنوا. هيك الحليب صار جاهز معنا. بيجات بزيد صفار البيض ونص كمية السكر الباقي، حركن كتير منيح لحتى يفتح لون صفار البيض. هلأ بنخل عليهم الطحين والنشا وبحركهم كتير منيح لحتى ينخلط النشا والطحين مع البيض. وهيك صاروا جاهزين لنزل عليهم الحليب. الحليب نزله شوي شوي وعلى دفعات وبحرك. هلأ برجع الخليط على الطنجرة وبحرك. وعلى نار متوسطة بحرك لحتى تتكامش معي الكريم. هلأ بصفي الجيلاتين من المي وبزيده على الخليط وبحرك. وهيك صارت جاهزة معنا الكريم باتيسير. منحطها بجاط ومنغطيها بنايلون. النايلون لازم يلامس وجه الكريم مشان ما ينشف وجهه مثل ما مبين معنا بالفيديو. ومنحطها بالبراد لتبرد. هلأ بدنا نعمل السيروب. بدنا 210 ملي مي، ملعقتين صغار فانيل، 90 جرام سكر. نضيف كل هالمكونات مع بعض وبحرك. وبس تغلي المي بيكون السيروب صار جاهز معنا. بنتركه على جنب. هلأ منبلش نقطع الفريز لمكعبات صغيرة مثل ما مبين معنا بالفيديو. أنا استعملت حوالي 350 ل 400 جرام فريز. هلأ بدنا نبلش نخفق الكريم. منزيد 450 ملي كريمة خفق و113 جرام سكر ومنخفقن. كريمة الخفق لازم تكون مسقعة منيح قبل ما نستعملها.
نخفقهم ليصير بالشكل مبين بالفيديو، ما بدي الكريمة تتكامش على الآخر. هلأ هيك الكريم صارت جاهزة معنا. بعد ما بردت معنا الكريم باتيسير منحطها بالخلاط ومنخفقها لحتى تنعم معنا كتير منيح. هلأ هيك صارت جاهزة معنا. بجاط بنخلط كميات متساوية من الويبنج كريم اللي خفقناها ومن الكريم باتيسير اللي نعمناها. نخلطهم كتير منيح لحتى يتجانسوا مع بعض. ويصيروا بهذا الشكل اللي مبين بالفيديو. ومنكفي خلط لنخلص كل الكمية اللي عنا. هيك كريم الدبلومات صارت جاهزة معنا. بعد ما قطعنا القالب لاتنين منبلش نسقي القالب بالسيروب يلي عملناه. هلأ بزيد طبقة من كريم الدبلومات. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد. المكونات بتلاقوها بصندوق الوصف بالجرام والكباية. برجع بزيد عليها الفريز اللي قطعناه. برجع بغطي طبقة الفريز بكريم الدبلومات. هيدي الكريم كتير طيبة وتستعمل مع أنواع متعددة من الحلويات. هلأ بزيد الطبقة التانية من الكيك. بسقي الطبقة التانية بالسيروب. بسقيها وبغطيها بكريم الدبلومات. وبيرجع لإلكن طريقة التزيين اللي بتحبوها. منحطه بالبراد من 4 ل5 ساعات تقريبا. إذا عملتوا الوصفة ما تنسوا تبعتولي صور على الفيسبوك أو الإنستغرام. وهيك الفريزيه صار جاهز معنا. وألف صحة.